السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ازيكم احلى متابعين في الدنيا. طبق من الطبقة القحطة بقى اللي زي ديت. انا بتعامل مع الناس اللي هي في الطبقة الحلوة كده، اللي بتجيب لا لسه ما جابتش الفرخة مكتملة على بعضيها. هنعمل النهاردة معاكم كبد وقوانص، يا رب نكون عند حسن ظنكم. وطبعا الكبد والقوانص ديت جايه لنا من الحاجة ست الحبايب يا حبيبة، ربنا يخليها لي يا رب، امي الغالية. وطبعا خيرها ربنا يبارك لها يا رب، عايشين في خيرها، ربنا يبارك لنا فيها يا رب، ويخلي لنا والدي برضو، ويخلي حماية، ويخلي حماتي، ويخلي ولادنا كلهم يا رب، ويبارك في اخواتي. طبعا كلنا سند وظهر لبعض، ربنا يحميهم يا رب. طبعا كلكم بتدعموني، ربنا يبارك لي فيكم. طبعا بيدعمني كل الطبقات، بس اليومين دول كلنا بقينا زي بعض، لازم نعدي كل حاجة، ونعدي كل مرحلة بتعدي عندنا لازم نعديها على خير. والحمد لله احنا بناكل وبنشرب وعايشين مبسوطين. بس في ناس يا جماعة في طبقة قحط خالص، الناس دهيت لازم نراعي ربنا فيها، ونحاول اللي انا نعمل لهم، نعمل حاجات بسيطة خالص، لاني متعايشة في الطبقة ديت الحمد لله. طبعا ولادنا برضو ملهمش اي ذنب في اي حاجة. لقيت بقى كده نفسي الصبح بقول هعمل ايه، دخل عليا زياد ومعايا كيس، قال لي يا ماما خد الكيس ده، هو التيتا بعتهولك. قلت الحمد لله، كده كده الدنيا الحمد لله تمام، وكده كده ان شاء الله كنا هناكل، بس اتغير النظام. دخلت علينا الكبد والقوانص الحمد لله، قلنا برضو نعمل لها كده حاجة حلوة كده، ونعمل لها برضو خلطة حلوة. جبت بقى البصل زي ما انتوا شايفين، بصلتين كبار، قطعتهم بنفس الطريقة ديت كده، وبنبدأ بسم الله علشان هنعملها. بس الطريقة المرة دي مش هنحمرها نية، المرة دي يا جماعة هنعمل بطريقة حلوة خالص الكبد والقوانص، هتعجبكم. خليكم معايا واحدة واحدة وسنة سنة. أول حاجة هنحضر بس البهارات معاكم كده. هنجيب طبعا الفلفل، معايا بقى حلة كده على النار، هنحط فيها كام بصلة كده، وهننزل بقى بالكبد والقوانص بتاعتنا، تاخد لها غلوة كده محترمة. والمرة دي يا جماعة هي احلى المرات، لان الكبد والقوانص لما هتتحط فيها هتضيع، هتنزل منها كل الزفارة. ولو طماطمايه ممكن تضيفوا ان شاء الله باذن الله هتعجبكم. هغطي عليها بقى تاخد لها غلوة كده. وطبعا زي ما انتوا شايفين كده هنقطعها، مش عايزة نطول عليكم. هنحط بقى الكبد اللي اتقطعت لوحدها، لان ديت انسلقت ومش عايزاها تنهاري معايا. وفي لسه كبده هيت برضو هنقطعها التقطيع دهوت. عايزاكم تصلوا على الرسول يا جماعه. الناس بقى اللي بتقول لا احنا مش بناكل الكبد والقوانص والحاجات دهيت، والله يا جماعه بيبقى فيها فايده ما شاء الله. انا على طول بنعملها، يعني فراخ غاليه او رخيصه انا بنعملها. وطبعا دي جات لنا، يعني ديت بركه امي ربنا يخليها يا رب. وكمان هي يعني عاملاها لي يعني كبد وقوانص بلدي ما شاء الله. فطبعا السلق ده هو حلو، لان القنصه بتاعتها جامده. بصوا هنبدا بقى نفضي بقى القنص لوحدها في الطبق ده. بصوا حتى القنصه كمان كبيره ازاي، يعني ديت مش قنصه صغيره. طبعا انا ما عنديش وقت، لما بنحب ساعات نشتري حاجه بنخليها تشتريها لي. هي طبعا تعبانه، مش على طول بنعمل الحكايه ديت، ربنا يبارك لي فيها يا رب. بس هي صراحه بتشوف راحتها في راحتنا، ربنا يريح بالها يا رب، وخليها لنا كلنا يا رب حبيبتي. ربنا يبارك لها، لما لقيتني غايبه عنها وما بنجيش كده بعتتها لي مع ابني، الله يبارك لها يا رب، ويشفيها كده، ويخلي امهاتكم كلكم ويبارك لكم فيهم يا رب. بصوا ادي بقى التقطيع ده. بس القنصه يا جماعه ريحتها رهيبه ما شاء الله بعد السليق ده. وعايزه اقول لكم لو عايزين تضيفوا، انا ما كانش عندي طماطم، كنت حطيت طماطم بصراحه بتضيع الزفاره، بس معلقه الخل بتكفي. ولو ما فيش معلقه خل، البصل اللي انا حطيته دهوت بيسحب برضو اي زفاره. سبحان الله يا جماعه ربنا كريم.
يعني لو في حاجة مش موجودة في حاجة بديلة. سبحان الله، ربنا كده لازم يحلل كل واحد ذاته. انا شايفة ان في بركة كده من عند ربنا بيوهبها للناس اللي بتحمد ربنا على كل شيء. وطبعا انا بحمد ربنا الحمد لله مش كلام، لان اللي انا بنعمله ده حاجة بتفرحني. وبالنسبة للناس حاجة بسيطة. يعني يوم ما عملت القنصاية والكبداية في ناس علقت لي وقالت لي انت بتعملي حاجات يا ام جنى. لا، احنا في الزمن بتاعنا دهوت الحمد لله لازم نتعايش مع كل حاجة ونعمل كل حاجة. فأنا متعودة ان انا نعمل الحاجة ديت، فمش فارقة معايا. هو الدنيا كلها زي بعضيها والزمن زي بعضه، وانا كنت بنحب نستسهل ونعمل الحاجات السريعة ديت، وده فضل ونعمة من ربنا. هنعمل بقى اول حاجة هنحضر التوابل ونيجي نشوفوا هنعمل معاكم واحدة واحدة ايه. وزي ما انتوا شايفين التوم بتاعي خلص وما عنديش فلفل، فجبت العود دهوت الاخضر بتاع التوم ده يا جماعه. كنت شايله الكيس ده، ما رضيتش نلقح العيدان الخضره ديت، وقلت خليها هتنفع. طبعا زي ما انتوا شايفين كده انا هنحطها كده على القنصه. ومعايا كده قرن شطه اللي كنت مخزناه، كان الكيلو ب2 جنيه. طبعا مفيش فلفل، قلت بقى ايه نحط قرن كده من الحامي ده، ولادي طبعا بيحبوه، وربنا يحسن ما بين ايدينا بكل صراحه وبكل امانه زي ما انتوا شايفين كده. اول حاجه بقى ايه، جبت معايا بقى التوابل اللي حضرتها، كمون وملح وبهارات، كل البهارات اللي انتوا عندكم كلها، وفلفل. هتقلبوا كل ده على بعضه. الفلفل انا حاطه يا جماعه نطره بسيطه كده اهوت برضو، ومدوباها كلها على بعضيها. واحده واحده بقى هنبدا نحط كل ده على بعضه كده زي ما انتوا شايفين. كل ده اللي هو القنصه والفلفل والبصل، وهنحط شويه كده من الزيت. وطبعا انا حاطه الملح شويه صغيرين كده من الزيت، ونقلب. وهنعلق بقى على ده على النار. طبعا دي الكبده خليها هنا مع دي. هنقلب كده تقليبه حلوه محترمه، ونطلع بقى بيها على النار. بقى التشويحه الحلوه ديت كده. بصوا يا جماعه، هو يعني يجي يعني اقل من نص كيلو الكبد والقوانص ديت، لان هي ايه محوشاهم لي كده من الفراخ اللي ايه البلدي، ولا مش عارفه والله بصراحه، بس هو انا شفتهم عرفت اللي هم بتوع فراخ بلدي. ربنا يبارك لي فيها يا رب ويخليها لي ويخلي لكم امهاتكم. طبعا لو فضلت اتكلم هنضيع الفيديو، لاني لو فضلت اتكلم عن امي دي عطاء يا جماعه بلا حدود، بجد بجد عطاء بلا حدود. ربنا يخليها يا رب ويبارك لنا فيها كلنا، ويبارك في امهاتكم، واللي متوفيه ربنا يرحمها ويسامحها. عايزه اقول لكم حاجه يا جماعه، يعني انا كل مره بضيف لكم كلمه كده بصراحه. انا عايزه اتكلم في نقطه، خلي بالكم طول ما الام عايشه احنا في نعمه كبيره. الدعاء اللي بتدعيه ده هو الحمد لله ده بركه من عند ربنا. والله انا بنتكلم من قلبي، بالذات لما بنتكلم عن امي. يعني لو بنحس كده اللي قلبي كده بيبقى فرحان اللي هي حسها في الدنيا وموجوده في الدنيا. عايزاكم كلكم تدعوا لي ربنا يبارك لي في امي يا رب، لانها هي اصلا كل ساعه في حال وبتكون تعبانه. ربنا يخليها لي يا رب. بس هي من الامهات اللي ما بتقولش انا تعبانه، منين ما نتصل بيها مالي انا زي الفل، انا سليمه، مالي ما انا حلوه اهو الحمد لله، مالي ده انا بصوا ما مبطلش حركه، ده انا بصوا ما مبطلش. لا الحمد لله، وبنعمل حاجتي وبنصبر لنفسي. ربنا يخليها يا رب يا جماعه. والله بجد الواحد شغله مخليني مقصره، ربنا والله بجد يخليها لي. مهما الواحد يعمل هو مقصر، لان الام ديت نعمه كبيره، مش انا اللي هقول لكم، يعني كلكم اكيد حاسين. خلينا بقى في اكلنا كده الحلو ده. بعد بقى ما نسيبه كده يتلسوح كده ويتشعوط معانا كده على النار كده تشويحه حلوه كده.
نرجع بقى نضيف ايه الكبده. قبل بقى ما نضيف الكبده هنحط البهارات المحترمه دي، هنديها برضو تقليبه على الوش كده حلو. وبعد كده القنصه كده والكبد والقوانص كده هنيجي نازله بالكبده علشان يعملوا كلك مع بعض وتشويحه محترمه. واحده واحده بقى كده هنقلبها كلها مع بعضيها. يبقى انا كده نزلت بالقنص الاول رغم ان هي مسلوقه، بس برضو تاخد لها كده تشميعه حلوه. ونجي نازله بالكبده، هنقلب بقى تقليبه حلوه كده. وايه رايك يا هنا؟ كويسه يا جماعه. تحبي تقولي لهم ايه يا هنا؟ دلوقتي ما تنسوش ايه؟ اللايك والاشتراك. وكده بقى يبقى خلص معايا احلى طبق كبد وقوانص. طبعا انا حاطه كده حبه صغيرين، الباقي يا جماعه لسه اهو كتير زي ما انتم شايفين كده ماشي. وممكن نعمل بيهم سندوتشات، ممكن نعمل لهم بقى مكرونه. ويا رب نكون عند حسن ظنكم. ما تنسونيش في الاشتراك واللايك والشير. ويا رب كل وصفاتي تكون بتعجبكم، وكل طريقه بطريقه بتتغير. طبعا عايزاكم كده توصلوني ل1000 مشترك، وان شاء الله بعد كده باذن الله نقوله 100,000 مشترك، وبفضل ربنا سبحانه وتعالى وفضلكم ثم فضلكم. ويا رب نكون عند حسن ظنكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.